السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نتكلم كيف راح نعدل الشبكة الخاصة بتخزين الأشياء في السيارة بطريقة سهلة جدا بسيطة، ونحولها من كذا إلى كذا. أول شيء راح نسويه راح نزيل الشبكة، سواء كانت عن طريق نسحبها أو الكليبسات، باختلاف السيارات. طبعا في كليبسات تحت أنا اللي مكسورة، لكن انتبه وانت تشيلها. الآن كل اللي راح نسويه راح نزيل الهوك هذا. بعد ما نشيله راح ننزل الشبكة للأسفل، بحيث إنه يصير عندنا مساحة كفاية للشغل وما يكون الحبل المطاط هذا قصير. والآن بعد ما طلعنا الهوك، كل اللي نحتاج نسويه نفتحه نصين، وهو طبعا كليبس يتسكر على بعضه لو نلاحظ. فباستعمال سكروب أو أي أداة متوفرة عندك صغيرة، بس لا تكون معها قوي، لأن في النهاية هي كليبس بلاستيكي عشان لا ينكسر. بس مع شوية ضغط راح يفتح. والآن لو نلاحظ فتح معانا، نقدر نكمل الباقي بالإيد، و تكون هي قطعة معدنية في نهاية المطاط تمسكها في داخل الكليبس الأسود يسكر عليه. والآن كل اللي راح نحتاج نسويه قص المعدن طرف المطاط ونصغره حسب كم تمدد. طبعا دائما قص أقل يزيد مع الوقت، لأنك أنت ممكن تقلل من الطول بس ما يمكن إنك تزيده. فخليك جرب قص كمية أصغر بعدين أصغر. وبعدها راح تربط ربطة قوية في الطرف، وشدها بأقوى ما عندك عشان تصير صغيرة. أنا استعملت زرادية بحيث إني أشدها بقوة. بعد ما قصينا الطرف راح نرجع الربطة داخل ونسكر عليها بالكليبس من جديد، ونحاول نضغط ونتأكد إنها سكرت بالكامل، ونرفع الشبكة نرجعها زي ما كانت، نرجع الهوك مكانه. ولو نلاحظ رجعت معانا وصارت مشدودة زي ما كأنها سيارة جديدة. طبعا انت ممكن تتحكم بقوة إلى أي درجة مشدودة بإنك تقصر المطاط أكثر بأكثر. والآن بعد ما ركبتها في السيارة ولو نلاحظ صارت مشدودة، بيمديني الآن أحط أغراضي بأمان في الشنطة. هذا مقطعنا لليوم، أتمنى المقطع عجبكم وفادكم. لا تنسون تضغطون لايك، تشتركون في القناة. أشوفكم مقاطع جاية. مع السلامة.